السلام عليكم حبيباتي الغاليات، مساء النور عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. صلوا معايا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة وازكى التسليم. طليت عليكم اليوم بانه في الفيديو ديتكم معايا تحوسوا شوية، رانا بدينا في الدقائق الاخيرة باه نودعوا فصل الصيف ونودعوا البحر ونرجعوا لحياتنا العملية، حياتنا الاجتماعية، ونخليو يعني les vacances العقوبة ان شاء الله للصيف تاع العام الجاي لقعدنا من الحيين ان شاء الله. قبل ما نبداو الفيديو حبيباتي ديروا لي j'aime تفرحني، commentaire من عندكم يسعدني. ديتكم اليوم يعني زرنا شواطئ عنابة، صورتهم لكم يعني من شابي واطلع الفوق. كما تعرفوا عنابة ملاحة بشواطئها، ببحرها المليح، بماها، شواطئها نظيفة، غاباتها وهواها اللي يرد الروح. يعني لكل واحدة زارت ولاية عنابة وحوست فيها الصيف هذا تحط لي commentaire من تحت وتعطيني رايها، يعني est-ce que عقبت ايامات ملاح ولا لا. رحنا سيارة في عنابة حبيباتي، يعني هذا هو المكان اللي نقصدوه beaucoup plus في الصيف كي نجيو، هذا هو المكان يعني اللي نرتاحوا فيه كما تعرفوا pour la sécurité حبيباتي. دخلنا وكنا قصدنا plage numéro 4 normalement، وصورت لكم بعض المقتطفات كيفاه فوتت نهاري وكيفاه عقبته مع عائلتي، يعني فات نهار يهبل. حبيت نشارك معاكم، يعني اذا تحبوا مثل هذه الفيديوهات حبيباتي خليوا لي في les commentaires برك، نعود يعني في كل مرة نصورها معاكم. هنا كنا فطرنا وكلش ما صورتش، صورت لكم التاي حطيت فيه كعبه كاوكاو والله الله. دارت ماما كيف كيف les beignets، دارت لهم ال fourrage وحيد بالشوكولا وحيد بال confiture. هنا رحت صورت لكم هدايا normalement deuxième plage. شوفوا ماه كيف ماه صافي نظيف، la sécurité الله يبارك ما شاء الله، مناظر ترد الروح وتنحي عبالكم وتخليو كي تروحوا. انا واحدة من الناس كي نغزر مع البحر الطاقة السلبية ولو حتى كانت شوية تروح وتتعمر هذيك الطاقة اللي عندي بال positivité، يعني نروح كل طاقة ايجابية، نتمعنوا في خلق الله سبحانه وتعالى، نحيو عبالنا، نرلاكسيو مخيخنا شوية. هنا كنت طلعت الفوق كاين فيه les bungalows bien sûr، ورحت ديتكم ال plage الاول هذاك، يعني بكري كان المقصد تاعنا ديما كنا نروحوا له، comme هو جاي بلاج هكا صغير، وهنا كان نهار الجمعة يكون فيه الغاشي ياسر ياسر ياسر، c'est pour ça ما حبيناش نعوموا فيه، يعني عمنا في ال plage quatrième، mais حتى ال plage الاول يهبل، يعني تقول عليكم مشكم في عنابه، قول في بلاصة اخرى، يهبل نظيف sécurité كيف كيف، ما شاء الله، مناظر طبيعية خلابة، مناظر رائعة، تقدروا حتى تحطوا يعني كرسي وتقعدوا juste هنا قبل ما توصلوا للبلاج وتتفرجوا مع les jet ski رايحين جايين، روعة يعني مناظر ترد الروح حبيباتي الغاليات. هاني ديتكم هنا كاين كيف كيف الكراسة وين تقعدوا، تقدروا يعني تجيبوا عشاكم وتجي وتتعشاو، كاين سهرات في الليل les familles قاعدة ما شاء الله عليها، vraiment ترد لكم الروح وتنحيو على بالكم très très bien. هذه هي حبيباتي، حاولت نديكم معايا يعني بالكاميرا تاعي، يعني نتوما صح عزاز ما كنتش نقدر نديكم معايا وليتو عائلتي الثانية، على خاطر قاعدين تدعموا فيا وانا فرحانة ياسر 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 بيكم، ب les j'aime تاعكم، ب les commentaires الحلوين، بالدعم تاعكم. اللي مشها مشتركة في قناتي تفعل زر الاشتراك، نقولها حبيبتي يعني في كل فيديو راح تستفادي معايا وراح تكوني اخت من اخواتي، من حبيباتي، من متتبعاتي الغاليات اللي نحبهم يعزوا عليا معزة كبيرة ياسر خلا. هذه هي حبيباتي. هنا طليت بكم في ال plage numéro 4، شفتوه كيف ما كان، يعني منظر يرد الروح يهبل، منظر مليح ياسر. شوفوا هنا تبان لكم حتى المنارة تاع عنابه كيما نقولوا لها احنا الفنار. هنا كنت رجعت ل quatrième plage، صورت لكم هكا شوية برك من المقتطفات، وهذه هي وكملت نهاري. هاني هنا كيف كيف هذيا deuxième plage و troisième plage، يعني هو المخصوص اللي هنا يعني résider كيف كيف les pompiers، يعني كلش اللي تعجبني كما قلت لكم في المرافق العسكرية هي la sécurité حبيباتي. تروحي وانتي مطمئنة وانتي قاعدة à l'aise، حاجة ما تقلقك، يعني familial قاعدة ملاحة، قاعدة تقعدي مع la famille تاعك ما تديرونجيش خلاص. شوفوا la plage الله يبارك من الفوق كيف ماه صافي مليح يهبل. هنا حتى النهار مش هذاك النهار سخانه ياسر، يعني كما شفتوا الايامات دي يعني ايامات كلهم ملاح. نشوفوا الشجرة تتحرك، كاين يعني شوية الهواء، هو شهر اوت قاعد يعني يغدر فينا. وهذه يا حبيباتي هنا في الرجوع رجعنا طلعنا على الغابة دي تاع عين عشير وين كاين الالعاب تاع دراري. مناظر كيف كيف ملاحة. طلعتكم القمه من قمم عنابه اللي هي القمه اللي تطل على يعني طلعة تاع السرايدي، القمة اللي طول على شاطئ جنان الباي. يعني حبيباتي شاطئ جنان الباي يعني مديرت لكم عليه فيديو في قناتي، يعني فيديو قديم في اوائل قناتي او اوائل ما فتحت القناة، فيديو مفصل. اللي ما تفرجتش la vidéo ترجع لذاك فيديو تاع في واد بقرات، ولا كما نقولوا احنا واد بقرات، وهو يعني اسمه شاطئ جنان الباي في ولاية عنابة. هناك تعودوا طالعين من عين عشير، طلعة هدي تاع سيدي عيسى، تلقاو كيف كيف ال parc هذا اللي جاي الفوق، يعني كي توصلوا له منظر يرد الروح. هم الناس يتمتعوا يعني مقريين، يتمتعوا بحلو مناظر ولاية عنابة، ولاية الزينة الملاحة. يعني نحمدوا ربي ونشكروه انه يعني ربي حطنا في بلايصه كيما ديا، بلايصه ملاحة، البحر يعني قريب لينا، نروحوا له وقت ما نحبو، نروحوا من وقت ما نحبو. يعني كاين ناس يسكنوا في ولايات واحد اخرين يعني متوحشين البحر، متوحشين انهم يكونوا يسكنوا قدامه. وانا واحدة منهم، يعني كي تغربت ورحت لعدة ولايات عدت نتوحش ولايتي، نتوحش البحر حتى انا. بصح الحمد لله ربي عادل، كاين حوايج في البلايص الاخرى احنا في عنابه ما عندناش، وهكا لانه ربي خلق كلش بالعدل، يعني كلش بالتساوي، ما فرقش بيناتنا يعني في حتى حاجة. هذه هي حبيباتي الغاليات، الحمد لله على النعمة، الحمد لله على نعمه البحر، يعني كي تشوفوه برك يرد لكم الروح. الحمد لله، الحمد لله، يعني لله في خلقه شؤون. هذه هي حبيباتي، شوفوا ما شاء الله، الله يبارك. كي تطلعوا لقمة السرايدي vraiment تشوفوا عنابة كأنها carte postale ولا كأنها كرسمة، كأنها يعني مشي حقيقة، لكن هي فعلا حقيقة، هي حاجة ملحة ياسر، بلاصة ملحة ياسر. هنا كان حبيباتي وقت الغروب، ومحلاه وقت الغروب في القمة هذه، محلاه الغروب في من سرايدي، من surtout من البلاصة هذه اللي تلقاو الناس كلهم قارين طونوبيلات تاعهم ويتمتعوا بسحر الغروب من هذا المكان. أنا يعني من الناس اللي نحب نشوف غروب الشمس، لأنها فعلا حاجة تقولوا فيها سبحان الله. يعني في الدقيقة تقدروا تقولوا سبحان الله ياسر، خلاص سبحان الله صح. شوفوا معايا واد بقرات كيف ما هي بان من بعيد ما شاء الله. عنابة كيما ديما نقول لكم ملاحة بماها بهواها بغاباتها، حتى ناسها ملاح، ناس عنابة والله ناس ملاح، يعني اللي عاشرهم واللي يعرف يعني معدنهم، ناس طيبين، ناس الجود والكرم كما كل الجزائريين. حاجة دي ورثناها من جدودنا من آبائنا، يعني تربينا على الكرم. عنابة حبيبة البراني، البراني كي يجي عندنا يعيش ويوالف باها وفرقها يجيه صعيب فعلا. قولوا لي في les commentaires est-ce que تأيدوني الرأي. هاو غروب الشمس ما شاء الله، العين تستمتع والقلب يستمتع. أجمل غروب شمس بالنسبة لي أنا شفته، حاجة ملاحة ياسر كي شفت غروب الشمس من هذه القمة، القمة اللي فيها هوا. عم بالكم حبيبتي هنا كنت مع العشية، و malgré رانا في شهر أوت ويعني سخانة وكلش في النهار، mais تبردوا. شفتوا واحد الجو يهبل يهبل يهبل. ان شاء الله تكون وصلتكم يعني ال vibes اللي حبيت نوصلها لكم من خلال عدستي المتواضعة. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا ولو بالقليل حبيباتي الغاليات معايا من هذه القمة الجميلة. وكما نعرفوا مستحيل نروحوا نطلعوا لسرايدي في الصيف بلا ما نشريو الهندي، لأنه الهندي يعني التين الشوكي اللي نعيطولو احنا في بلادنا الهندي، ما نتوما في ولاياتكم واش تسميوه؟ خليولي في les commentaires. الهندي تاع بيجو كما نقولوا احنا وحده بنين بنين وحلو، ويجي اخضر وحلو. كيف كيف التوت تاع سرايدي وحده، لأنها منطقة جبلية، يعني كلش فيها طبيعة، يعني مسقي بالماء تاع بالثلج، مش حتى بالماء تاع المطر. الحمد لله يا ربي على هذه النعمة، اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال. حبيباتي النعم ماهيش غير مال، احنا كي نفكروا النعمة ولا الرزق ديما يعني. نشوفوه من واحد الزاوية باللي يكون غير مال غير صوارد. لا، النعمة تقدر تكون ولد صالح، تقدر تكون حب الناس، تقدر تكون يعني تسهيل في الأمور نعمة، تقدر تكون تخزر مع منظر طبيعي، ياك تشم هواء نظيف نعمة. يعني النعم ما يجي على عدة أشكال في الدنيا دي. لازم حبيباتي يعني نعرفوا قيمة النعم اللي عندنا، مهما ولو كانت صغيرة ولو كانت شوية، يعني أي نعمة نحمد عليها ربي سبحانه. هنا حبيباتي اليوم كنت رحت لعيادة الطب والتجميل إدغاسكين في ولاية عنابة bien sûr، عند طبيبة اسمها دكتور منصوري. هي طبيبة معروفة في التجميل، طبيبة مليحة ياسر. أنا درت عندها قداه من حاجة، قداه من جلسة، يعني فادتني. ها هي إدغاسكين cabinet médical. شفتوا تروحوا عندها vraiment تلقاو نتائج ملاح. كان حابين تعرفوا واش درت وكيف ما هو نشرح لكم اكثر. اللي مهتمين بالموضوع هذا يكتبوا لي في les commentaires، راح نفصل لكم اكثر في الفيديو الجاي حبيباتي الغاليات. درت لكم localisation تاعها، يعني وين جاية قد قد، حطيت لكم كلش، يعني les informations تاعها، ال contact، كلش تقدروا تروحوا لها. شفتوا zoom حبيباتي اللي جاي في شابي لاصقه فيه قد قد، يعني صورت لكم normalement localisation بالتفصيل حبيباتي الغاليات. يعني اليوم تو غدوه كنت كيف كيف في نفس يعني le jour، رحت انا وماما تغدينا لبرا، نحينا عبالنا شوية مادام هذاك الضغط تاع الدار وكل شيء. هذه هي حبيباتي. ومن بعدها رحنا قعدنا قعيدة، تفكرنا يعني أيام بكري، قعدنا قاعدة في ال cour. اللي من عنابة يعرفوا وش معناتها قاعدة في ال cour، معناها الهوا نظيف، معناها تشربي قهوة بالساس، تنحي عبالك، تقعدي تريلاكسي bien. كنا شربنا قهوة، بنتي حبت les glaces، أنا وماما شربنا قهوة، قاعدة ما شاء الله ترد الروح، قعيدة على الكيف. وهذه هي حبيباتي. ومن بعد بنتي يعني مستحيل دراري صغار كل كي تديوهم لل cour يحبوا يلعبوا في الطوموبيلات هذوكا، كنت كيف كيف لعبتها. وهذه هي، وكان فض يعني la journée تاعنا وروحنا للدار. هنا راني نصور لكم في القهوة، كانت vraiment بنينة صح صح، يعني كابسول بنينة القهوة تاعهم، عجبتني. وهذه هي حبيباتي الغاليات، صورت لكم هدايا المنظر. راني عندي فيديو تانا مصورته ساحة الثورة كاملة، مصورتها ال cour كامل، مصورته في اوائل فيديوهاتي في القناة، حطيته لكم. وهنا كانت البنوتة تلعب ومعها هذاك الشخص الجديد، ربي يحفظه لي ويحفظ لكم وليداتكم. قالت لي نلعبوا معايا وركح ولعب معاها حتى هو. ان شاء الله ربي يحفظهم لي ويكبرهم في طاعته، يحفظ لكم وليداتكم، ما يوريكم فيهم شر ان شاء الله، تشوفوهم ديما بخير وفي احسن الاحوال.